خد مهم. مش مشكلة. Voilà, ça a commencé. Donc, router on the stick. Le principe ou les étapes pour mettre en place le router on the stick. Qu'est-ce qu'on va faire? Méthode. حكينا عن الروتاج انتر لي فيلان ولا الو حكينا عن لي فيلان ولازم باش نحكيو كيفاش كومون اون فا اسيوري لو روتاج انتر فيلان. باهي دقيقة برك نحل لكم الديابو باش تتذكروا. باهي دونك الكور عندنا هنا mardi dernier. Donc, pour des VLAN, il nous faut un moyen pour pouvoir communiquer les groupes de même VLAN. Donc, les VLAN, ils ont très évolué par rapport au temps. D'ailleurs, le jour d'aujourd'hui, généralement, on associe un VLAN à un sous-réseau. Mais il faut attention, toujours je répète ça. Mais, donc, on associe chaque VLAN à un sous-réseau. Mais le problème, c'est que comment je peux communiquer, voilà, faire véhiculer les messages entre les différents sous-réseaux associés à chaque VLAN. Donc, on a trois méthodes, si vous voulez. Donc, on est dans la méthode, la qui ne marche pas. On a un routage inter-VLAN hérité, l'ancienne méthode. La deuxième partie, le router on the stick, on va mettre en place ce qu'on appelle, donc bien sûr, bien évidemment, l'interface entre le routeur et le commutateur. On va le définir au niveau du commutateur. Le routeur, on va mettre en place, puisque c'était une liaison 5, donc on va créer des sous-interfaces. Donc des sous-interfaces, ça s'appelle la méthode router on the stick. Donc, sous interface, on va déclarer la passerelle par défaut associée à chaque VLAN. Bien sûr, donc on a la liaison track qui va faire ça. Cette solution est dédiée pour des petits et moyens réseaux. Pour les grands réseaux et le grand moyen, donc là, on va introduire un commutateur qui peut être à la fois un routeur et un switch. Il y a l'élément, l'équipement. يجم هو بيدو يكون روتور ويجم يكون en même temps un commutateur. définit عليه les VLAN ou les VLAN باش نعملوهم sous forme de switch virtual interface qui on a déclaré les interfaces SVI pour faire la maintenance des commutateurs. Donc AOTP باش نعملوه c'est le 2.4.7 اليوم باش نحكيو على router on the stick. C'est très simple comme solution. يعني bon هذه قلنا la solution évitée. Donc attendez, voilà, donc bien évidemment, on va نعمل sous interface كما تشوفوا مثلا à partir de l'interface G01 باش نصنع trois sous interface وكل واحد باش نعطيه adresse IP نتاعو ومن بعد نكتيفي ce qu'on appelle le protocole I3E 802.1Q pour faire باش يتاغي les trams باش يبعثهم على كل فيلان باش يبعثهم على الكانال ما بين الروتور والكوميتاتور اللي لازم تراك لازم يكونوا تاغي دونك هون الروتور حتى هو يولي تاغي سي فيلان. فوالا دونك لو برانسيب تنجموا تلقاو هوني اون بارتي دو لا كونفيغوراسيون اللي تري سامبل. دونك هنا VLAN 20 name exit donc on a créé des VLAN. Donc switch port هذوك تذكروهم الكل. donc on a créé les VLAN les modes trunk pour la liaison entre deux commutateurs. من بعد هنا باش نستعملوا la configuration interface. تصنعوا هوني l'interface ID ou sub interface. Ce sont les sous-interfaces. من بعد on va activer le protocole encapsulation .1Q ولا I3E ou I3E 802.1Q. VLAN ID من بعد تعطيه حب تزيد native option comme non. Ou l'IP adresse, il faut configurer bien évidemment pour faire un IPv6 tu تزيد IPv6 adresse. وبعد في الاخر on doit activer l'interface كامله.
فوالا دونك هنا حتى لي كوموند موجودين. interface G01. G001.10 description des gateway for VLAN 10 encapsulation dot 1 pu 10 tac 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 et bon voilà B نمشيو دونك من بعد التست B دونك نمشيو للتي بي نتاعنا سي بون كلكم حليتوا التي بي ولا B تي بي سهله B فوالا خلينا نفتحوا التي بي. Donc, الصباح طلبتوا مني تحبوا تشاهدوا changement de la séance هكا ولا نادية donc je m'excuse d'abord. Donc j'ai déjà moi-même pris le créneau نقري فيها. Voilà donc l'exemple c'est bon ولا bon هنا عملنا اكزامبل سهل شويه اللي مش نكملوا في ساعه يجي ناخذوا الاكزامبل نتاع الجمعه اللي فاتت نتاع تي بي نتاع تي بي نتاع الجمعه اللي فاتت اللي هو مثلا 3.4.5 نجموا نخدموا عليه نزيدوا لا بارتي روتاج. Donc عندنا les deux PC donc هما déjà configurés كيما تلاحظوا juste نعمل commande هنا نقول له IP config boum c'est bon هاكا déjà configuré نشوفوا نطلع على هذا كيف كيف IP config. Voilà, donc les PC sont configurés, ils appartiennent, ils ont à deux réseaux différents. Donc, le commutateur, نعملوا ضريبة enable من بعد نقولوا له show باش نشوفوا الأولاد نشوفوا est-ce que les VLAN déjà ils sont configurés على الcommutateur. Donc, show VLAN. الأولاد vous êtes ici ou déconnectés? Allô, allô, نحكي وحدي؟ انت بافيك كيما تشوفوا donc les VLAN ne sont pas Monsieur, ما فماش بارتاج. شنو ما فماش بارتاج نتاع écran pas بكم؟ سي ظهر لي باهي سي بون تشوفوا البارتاج ولا؟ اي مسيو. باهي هاكا تشوفوا دونك الاكران بون مالوغوزمون باش نكبر مي هوني كيما تشوفوا عملت شو فيلان بريف على الكمبيوتر هي ريان. دونك كيف هوني دونك نمشي للروتور بتاعي دونك نعملو شو كيف تشوف تابل دو روتاج شو اي بي روت فلكم بح ما فماش اي فير ريدوها ولا donc qu'est-ce que vous allez faire donc il faut configurer allô donc je dois faire la mise à jour donc il y a toujours des participants qui arrivent donc il faut configurer les VLAN au niveau du commutateur بعد تمشيو للrouteur pour la création des sous-interfaces. Et puisque les routes sont directement connectées, le routeur, il fait le routage wahdo. Allez-y, vous travaillez. Déjà, on met les consignes, mais on va مسيو عايشك تحلنا لي كويزك اللي يبداو عن نتاكد لا مش لي كويز عاد بكم هي حاسين له l'examen de fin de chapitre فوالا باهي نحلو يعطيك الصحة. مسيو بالله وحاجة أخرى آخر شابيتر يا أخي كملناه الكل احنا آخر مرة آخر شابيتر من هو؟ هذاك شابيتر 4 روتاج انتر فيلان وي هذا اللي كنت اكسبوزي فيه ها اللي كنا نشوفوا فيه اي فوالا ما كملناش فوالا مش ما كملناش هو تم ديباناج انتر فيلان
كان قلنا وقتها ونعملوا ما في شيء يعني جوست وين مش تعمل تشيك il va voir pourquoi un VLAN ça marche pas. معناها مش بور لو دي اس نعملوا تل على الشابيتر الكل احنا باش نبداو نعرفوه الكل معناها. Il faut comprendre le principe. Bon, par la suite, il faut voir. Bon, je sais pas. Donc, je veux pas partir. Donc, vous révisez ce qu'on a vu. Bon, par la suite, je vais pas faire d'heure comme ça. Donc, je vais poser des questions. Je suis pas là pour vous sanctionner. Hein. عايشك monsieur, merci. عايشك. Non, bon, il faut comprendre ça dès le départ. Je suis pas là. راني عامل عليك واحد فهمت جاي تقرا فهمت. لا مش يعطيك صحة بخبراتك باهيين محليهم. Non, je suis pas là pour vous sanctionner ولا non, الكل كيف كيف donc تعديوا على الواحد ما ثم حتى مشكل. Bon, c'est juste pour donner une note d'évaluation. J'imagine que tout le monde va réussir à la fin de l'année, j'espère. Va réussir le passage du cycle ingénieur. Allez-y, on continue. On va faire une parenthèse. Donc, on est مش نصنعوا لي فيلان نتاعنا. Donc, نمشيو للكمبيوتر نصنعوا لي فيلان. بعد on va associer les ports à chaque VLAN. كل نزيدو نحطو في الفيلان نتاعو. Bien sûr, on va définir mode. Mode شنو؟ On va les définir en tant que mode, access mode. ومن بعد G01 باش تعملوه en tant que mode trunk وتكتيفيو trunk وجهة أخرى تصنعوا les sous-interfaces. Ah, vous travaillez. Vous êtes très très guidé pour faire ça. Donc, créer les réseaux locaux virtuels sur S1, بعد واليوم V10 و V30. Les commandes عندكم راهو كان ترجعوا للشابيتر اللي فات تلقاهم موجودين. Plutôt 3.1.3 اللي فيه 12 يبقى بال 12. 3.3.12 تلقاو لي كوموند. سينون ظهر لي ايمن فراتي حاط تشيت شيت. ولا ما les commentaires, voilà. Retourne ولا VLAN 10 2 كوكو شوفيه ولا l'écran تاعي مازال يخدم ولا؟ أي مسيو يخدم. Yes. لو أي به شكون مش عملنا البينج اول واحد
شو ما يخدمش البينج؟ ريج انت قلت لي الو. قلت لك ما خدمش مش بيان سور ما يخدمش يا ريج. شو ما فهمتش حتى عليه. لا. مسيو لازم ما يا ريج حل يخدمش الكرون الروتور تاعك. التو مري قلناه. شو المداخله الرشيقه من عند اميره هذين. اميره توا قالت لنا لا مسيو ما تكلمتش. مش عند نتكلم هديك. خالي. انت شكون قال الروتور تم كونفيغوري؟ مسيو هديك. هذه اللي عندها مداخله رشيقه جدا. دونك مش قلت لك وقت تدخل الروتور وتعمل شو يا جماعه دوجتوا لي راكب بالبارد. مسيو الصوت مقطع مسيو. يا اخي يعني شو مانيش نسمعوا فيك مسيو. الو. مسيو صوتك قاعد يتقطع من بكري. الو الو. أمين نسمع فيك مسيو. وي مسيو. لا مسيو ما حناش نسمع فيك بالباهي هكا. جاي اون فيت جاي شاي ما تسمعوش فيا. ترى عاود مسيو. الو. تيست نعمل كنا روسيات. نورمالمون سافا. وقت حبيت حاجه تعدل به. دونك عملت شو اسمه l'écran. دونك تدخل الروتور ما تلقى حتى شيء. سي تافو دو كونفيغوري لو روتاج انترفيلان. هاي شكون كمل؟ ما عملنا البينج والبينج مشى وين؟
الو الو. كملت ولا؟ الو. نادي فهمتوني ولا؟ فيكم يا جماعه. Oui, oui, نسمع فيك monsieur. هاي مش كده. هاي اليسر. يا هادي ايش بيها هادي؟ لا. اعطيني تاب البروتاج يا هادي. لا يا هادين عندك شو اسمه امشي للروتور قول له نوت شت داون. أي مشان بعد هذيك عملتها. مشاو سي بون. رانيا كيف كيف اللي ما مشيناش يا رانيا سي بون ولا عمر؟ به. الو الو ما اسمعش فيكم راه. نسمع فيك مسيو. اه باهي اسمعوا في باهي يا امير ايش باش تعملوا توا؟ سي بون كملت ولا الساعه؟ اي اي. كملت باهي. ترى ناخذ الفيشي 3.4.5 تي بي المره فاتت. باهي ريتو تي بي هذا ولا إيه؟ الو. تي بي قداش مسيو؟ 3.4.5 تجمع فاتت. ما عادش انتم عندكم كونفيغوري ولا لا؟ هو ديجا كونفيغوري جو بونس. باهي نشوف. اللي عندي مش كونفيغوري 172.17.10.24. سي بون نورمالمون انتم خادمينه هذايا خاطر التراك عندي مش ممدود. الو دولة تسمعوا فيا؟ أي مسيو. باهي سي بون عندكم يخدم الفيشي انتوما ولا واحد منكم يبارتاجي الفيشي نتاعو جوست باش تزيدوا لي ترانك في الاس ا. باهي جي نعملوا اديت بيست ونجيو نصنعوا نوفو فيشي. باهي نجي في اديت نقولوا بيست. يا صبر شوية.
باهي سي بون ريزو حتى نعمل لو روتاج انترفيلانس باش نزيد تو شنو تسمع فيا ولا إيه؟ يا لو اي وي مسيو. باهي كومون نحب نعمل روتاج انترفيلانس دونك نجي باش نعمل نجي مثلا ناخذ اي روتور نحب عليه دونك ناخذ روتور بازيك روتور زيرو من بعد شنو نعمل هنا مالوغوزمون لي انترفاس فاس ايثرنت سي ما فماش بارتاج. هاني جايكم الو سي بون عقدتو التي بي التمر فاتة ولا ايه وي مسيو. دونك جبت عليه روتور دونك باش نعمل روتور دونك هوني باش نمبليمونتي فيه راوتر اوف est-ce que vous êtes capable de configurer ça tout seul allô Hi. Vous allez le faire عندكم في يدكم قد ماكسيموم 2 minutes تخدموا ها هاي 10 دقائق بعطيني بينج ونتستيو لي بينج شنو السؤال؟ شكون هذا سامي لؤي لؤي خديت 3 خاطر هذه ليكزومبل اللي خدمناه توا سي بون مشيتو ولا هذا اي مسيو محلول. مش هذه اللي سالت مسيو. مش مشكل دونك هوني واحد اخر باهي anyway مش مشكل دونك خديت ليكزومبل 3.4.5 وزدت روتور دونك عملت كوبي كولي رجعت الفيشي اخر زدت روتور ونحب نكونفيغوريه توا ونحب باغ لا سويت جو فير لا كونيكتيفيتي ياك دونك il vaut mieux travailler بتاع المره اللي فاتت دونك ديجا عاملين ترانك باش تربحوا الوقت جست باش تزيدوا 4 كوموند راهو في الروتور يولي يخدم باش بور اسيغي روتاج انترنال الو تجيبوا تبرانشيوها هنا pour avoir le giga internet هاي ترى نجربوا عملوا روتاج هاي عملوا تيست Vous avez compris ce que vous allez faire ou non Yanedi. Allô مش برشا الحقيقة مسيو علي إن شاء الله ما كنتش نسمع فيك بالباهي خاطر ما محظي برشا حس خذيت اكزامبل هوني مش نشد اكزامبل 3.4.5 وعملت جبت روتور باش نعمل لو روتاج واضح ولا ها شكون فهم ساعه مسيو ما يخلينيش نزيد روتور يقول لي ديفايس اعمل كل اصنع نوفو نعم اصنع نوفو فيشي اعمل نيو تعمل الاخر كوبي كولي فهمت بعد يجي روتور وتكونفيغوري روتور هاي فيس
مسيو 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 باش نرجعلك شوي مسيو محبش بنجيلي مسيو فهمتش علاش Allô, vous avez des questions? مسيو انا محبش بنجيلي من هو اللي ما حبش يبنجيلك؟ بي سي 1 بي سي 3 القديمة؟ اي مسيو باهي بارتاجي l'écran نتاعك. اوكي تشوفوا في حاجة نعم؟ تشوفوا في البارتاج لا. هاي باهي هاي الياس راح نشوف البارتاج. ها ترى امشي الروتر ترى روتر امشي الروتر وعمل له باهي هاي انيبل ترى ان بس ما ريش خدمتي القديمة هاي ليه ما توريش خدمتك القديمه حاجه جديده اعمل ان انيبل بيزي ان يز انتري باهي اعمل شو اي بي روت ها جو باهي يمشي هذا اي مش خدمت كل شيء صافا ما نرجع فيريفي باهي ترى ارجع للسويتش كونفيجريت في السويتش الواحده اي مش عملت كونفيغوراسيون الكل عملت تران باهي ارجع ترى السويتش شو فيلان بريف ترى باهي مورة مريقلة عملت شو انترفيس تراك خرجتك حاجة انت قبيلة شو خدمت تران عمل شو انترفيس تراك هاكا مورة مريقلة ترى بي سي هاي يمشي بي سي مسيو مش سيبوزي شكون ثاني سؤال؟ يريج مشى ولا؟ شو ما مشيش تايم داون مسيو باش نقولك ابارامون 06 عملتها في الفيلان 10 اريج بالحق ترى عاود ارجع لي ترى شو ترى رجعنا للاس ار ترى 06 شو فينا ترى اي هاي ايوه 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 فوالا عندك غلطة تو 06 في 30 اقلبهم شكون فيق به هذايا اوكي مش تنصلحها ونقول لك باهي هاي ناس شكون خدم بالاكزومبل الاخر الروتر جديد وين كيف ما انا مع شكون نبرونشي هو يلفو مع انترفاس جيجا انترفاس جيجا مع الاس 1 والاس مع الكل مع اي واحد فيهم معناها اي واحد فيهم anyway
يعني اللي مش تبرانشي ما كونفيغوري داخله في الترانك. سامحني بس ما سمعتيكش. مش مشكل يعني ليسونسيال تبقى تي برونش افيك يعني السويتش اس 2 هنا مثلا في الكام تاعي تكونفيغوري الترانك هاو ما فيها حتى شيء. باهي هاي نزيد نحطهم شوي. مسيو بالله سامحني.
Allô? مسيو Oui. مسيو بربي فما حاجة ما فهمتهاش ساعيك خدمنا بالروتر باش نجمنا نبينجيو بينهم الزوز معناتها بين زوز بيسيات تو ما فما حتى روتر فما كاين دي كوميوتاتور كيفاش نجم نبينجي مش لي كوميوتاتور هما في الكوش دو ولازم فما روتر زادا كيفاش قلت لي؟ إيه بينجيت بين شكون وشكون الساعة؟ بينجيت بين البي سي 1 والبي سي 4 تراه بينجي بي سي 1 و بي سي 5. من غير ما تحاول يا هديل. يا هديل. الو؟ وي مسيو فهمتك تو نورمالمون تقول لي راهو زايد يعني ما تعملش روتر كيفاش تحاول بينجي بينادم ما عندكش روتر. كي تبدا معناتها زوز فرد فيلان هما نجم بينجي بيناتهم كي نريقل الترانك بيناتهم. Non, non, vous n'avez pas compris. Alors, tu me dis deux sous-réseaux différents. Tu ne veux pas faire le ping. Qui a un PC1 et ping le PC2. Ça ne veut pas se faire. Ils sont sur deux sous-réseaux différents. Mis à part, ils sont sur deux VLAN différents. Pas tout les. Sur deux sous-réseaux différents ou deux VLAN différents. Hein. D'accord? Oui, monsieur, فهمتك. يعني هي الرمارك قلتها من الاول بالكل قلت لكم انا il faut pas faire la confusion في اخر الكور تقولوا لي monsieur un sous-réseau est un VLAN. رد بالكم c'est un peu différent. هوني c'est vrai que un sous-réseau بالمعنى الواحد ça peut être un VLAN mais c'est totalement différent. هوني à خاطر des VLAN c'est on a des VLAN parce que on a des réseaux locaux sur deux différents commutateurs. Hein, où on a beaucoup de sous-réseaux où physiquement marboutين بun seul routeur. B, une liaison physique. Hein. C'est bon, sinon حتى واحد ما عملها البارح عندي beaucoup البارح الجروب نتاع ناخذ طاير عليكم. Il y a beaucoup de gens qui ont réussi à le faire. يعني في دقيقتين عملوه. B. De toute façon, c'est la عملية, donc il faut déclarer les sous-interfaces, associer chaque sous-interface au VLAN, on va attendre les autres actes. Exactement comme on a في الكا نتاع ال TP. C'est la même chose. Hein. يعني juste باش تكونفيغوري الروتر والسلام عليكم يعني. D'accord? B. مش مشكل, خلينا نتعداو للتكنيك اللي من بعدها. Yes. لا ما تمشي عاجباني ما تمشي فورمه بالكل. لا بيترات على دوائر التي بي 4.2.8. هذا الفيشي بي دي اف اسوسي سا دقيقه بركه سي بون تشوف في الاكران. باهي وعندنا تك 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 الفيشي. بس ما فماش بارتاج مسيو. نجيب لكم البارتاج. بون هنا تي بي راهو لي انستركسيون كل محطوطين. علاش؟ على خاطر il faut dire que c'est nouveau mais bon c'est pas si nouveau que ça mais مش مشكلة. bon هنا عندنا دو فولي الولاد. عندنا الفولي اي بي في 6 و بي في 4. كي تحب تقراه كله دان سيركو من بعد تخدموا كيما تحبوا ولا تخدموا لي بي في 4 ومن بعد تزيدوا لي بي في 6. سي كوم حتى pour le moment on peut les V4. Donc on a 4 VLAN
خلينا نحل الفايل. طلع لي روحي هذا شنو هذي كانسل. فوالا نوتر فيشي هاي. به الفيشي ايش عندكم؟ عندكم السحابة. شوف فيها السحابة. فوالا هو عندكم un routeur. Voilà là il fait un routeur برك. Allô? Pourquoi ça s'affiche pas? Allô? Mais c'est bon حليتوا الفيشيه الاولاد انتوما؟ وي مسيو. باهي عملتوا التشيك بتاعكم ولا؟ مي دونك عندنا سويتش اس 1 كي نعاد نعمل التشيك بتاعي. دونك نعملوا سي بون تبعوا فيا نعم. ظهر لي الكرا حابس في البي دي اف. باهي دخلت التصويره ولا ايه؟ باهي هاي نعاود بارتاجي انوفو. باهي هيا عاد باهي دونك نمشيو ل S2 عملت enable ونقول له show VLAN تبريف. Donc c'est bon, déjà configuré, j'ai ouvert S2 déjà il est configuré. نمشيو ل S3 حتى هو كبير il est configuré. Donc le S3 كيف il est configuré. ظهر لي le S1 n'est pas configuré. مش ظهر لي الفير خاطر البارح قاري التي بي. Donc show VLAN تبريف. Donc عندنا ال S1 n'est pas configuré là. شوفوا l'écran ما هو ولا؟ مسيو لا مانيش نشوفو تاعك. اي به دقيقة برك نورمالمون تيمز باش تبلانتا عندي. الو وي مسيو. je peux pas partager le temps. خليني نقص. دقيقة je vais me déconnecter le temps نعمل طلع الفيشيه نيجي. خراو مسكون.
الو وي مسيو. باهي تسمعوا فيا ريتو الاركتيكتور ولا اي هنا عندنا تروا كوميتاتور عاديين اللي شفتوهم قريناهم من قبل اللي هو سكي نوفو سي لو ام ال اس و سي ان كوميتاتور دي موديل 355 24 بي اس. دونك كيما تشوفوا سي ان كوميتاتور كي بو سيبورتي اوسي دي ليزون فاس انترنت. نحط عليه ضريبه هكا ريتو مولا هو فيه 24 ليزون فاس انترنت وعنده دو بورت جيجا ايثرنت. Ou bien sûr, en même temps, il peut supporter l'adresse V4 ou V6 en même temps. Donc, on est des VLAN colonne des 1.1. Donc, on a les deux interfaces Giga Ethernet. Hein? D'accord. Mais, on est c'est comme si vous voulez, donc, switch vers MNS, comme s'il s'agit bel et bien d'un petit routeur. Hein? D'accord. Mais j'ai un khadmou. Donc نمشي هونيك نشوفوا donc هون نحب نكتيفي الروتاج انترفيلان. داكور باش نجي في السويتش الام ال اس نتاعي جو في كريي لي اس في اي لي اس في اي دونك هما لي سويتش فيرتوال انترفيس. دونك باش نعمل اسوسي للتروا فيلان اللي عندي ومن بعد نديكلاري ليزون اس 1 كوم اون ليزون ترانك كالعاده. Ou bien évidemment, l'interface est là, donc l'interface G02. Voilà. Donc Giga, tu vois Giga 02. Hein? Allô, allô, allô. هذه شفتوا الجيجا 02 ولا جيجا ايثرنت 02؟ اي واضح. جيجا ايثرنت 02 هنا فيه مش نعملوا فازه. الفازه شنو هي؟ دونك كان تمشيو للتي بي جو في لو ديكلاري نقول له هذا راه مش سي ان نو سويتش بورت. مش نعملوا كوم سيل ساجي دان روتور كيما قرينا في البريمير سيمستر هكا لي تي بي يبدا عندك ما بين دو روتور. داكور. دونك اول حاجه مش نعملها نجي للانترفاس جي 02 جي 02 نقول له راهو ماهوش سويتش سي با ان بور دو سويتش جو فو با qu'il fonctionne comme un port de switch. نجي نقولوا no switch port. واضح ولا؟ هذا الانترفاس باش يخرجني من الريزو نتاعي. بلوتو الانترفاس اللي تدخل للريزو. دونك نسميه انترفاس G002 ونسميه no switch port. ترى هكا بوي. دونك vous allez le configurer. عاود نجي نبدا معاك نضربها حتى انا. Allez, vous allez commencer. Donc, elle a déjà, جماعة donc قلت له show IP route في الام ال اس. قال لي راه no default gateway is set is not set. Il n'y a pas de default gateway. Donc نجي نعمل je vais configurer. الو تسمعوا فيا ولا؟ اي ماشي قاعدين تخدموا ولا تتفرجوا؟ تنجموا تبداو تخدموا. دونك no switch port. نعمل IP address. هوني عملت له سيري زوز صغير يعني زوز ماكينات بركه. دونك البريفيكس نتاعو بوان 252. نجم نعمل اونتري بوم اوكي نعمل مسيو وي. مسيو بلي عشك علاش نستعملوا دي نو سويتش بورت؟ كنتش متعود لي ايش الفكره عشك؟ النو سويتش بورت خاطر هذا ما حبوش ان بور دو كوميتاتور. البور جيجا 02 مش نربطوا بيناتهم
ريزو اللي مش الريزو اللوكال اللي تحت مني، نقول له راهو هذايا خاطر هو على باس سي ان كوميتاتور اللي هو يخدم في الكوش 3. دونك انا هذايا الكوميتاتور عباره فيزيكمون جي دو ان روتور وكوميتاتور لاصقين بعضهم، مي كلهم حطيتهم في نفس ليكيبمون. واضح ولا مسيو؟ نو وي وي سي كلير. معناتها احنا خاطر احنا عندنا مثلا تكون بين هو هذه ريتو الوحده نتاعو يعني ديجا ملتي لاير كوش ولا يعني هو اون ميم طون يجو لو رول دان روتور و ان رول دان كوميتاتور. دونك انا ديجا على باس سي ان كوميتاتور قلت له راه البور جيجا ايثرنت 02 مش نربطو بالكلاود، ما نحبوش يكون ان سويتش بورت، مش نحبو يكون ان شو اسمه نحبو c'est un port comme s'il s'agit d'un routeur. D'accord? B. تراه واصل وي. هوني الاولاد راهم نجموا زاد نكونفيغورو فرد مرة. الو تسمعوا فيا ولا؟ وي مسيو. باهي هو جيجا ايثرنت فرد مرة نجموا نكونفيغوريو واحد، نكونفيغوريو نعطيو الادريس اي بي في 6 صح؟ نجم زاد نحطوها هذيا. الو دونك مادام هو فيه اي بي في 6 خنزيدها فرد مرة. دونك كونفتي تعملوا من بعد نعملوا ensuite les étapes نتاع مش مشكل on va le faire par la suite. C'est bon قديتوها l'étape هذيا دونك انا juste je vais le configurer. نمشي توا l'étape suivante. مسيو الادريس هيك نتاع شكون اللي حاطينه اي بي ادريس؟ نتاع الجيران. تخيل خبرك يا ايمان هاني جايك هاي البرشا يعطيك الصحة يا لؤي. يا ايمان تبع فيا ايمان. اي مسيو. باهي رجع اللي هو عندنا مسمينه كلاود. ها ايمان زعما مسميها كلاود. دونك هوني ما عنديش روتور، انا هوني عندي سويتش ملتي لاير سويتش دونك نجي في الجيجا ايثرنت نتاع الكلاود معناها الادريس هذيك. لا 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 يهديك ربي يا ايمان. صح الجيجا ايثرنت هذوما دونك الام ال اس او هوني. دونك انا الام ال اس جيت خذيت البور جيجا ايثرنت سميتو هذايا. واضح ولا؟ وعطيته الادريس اي بي اللي هذيك اللي قلت عليها انت. داكور دونك انا هذه الانترفاس جو سوي اون تران دو يعني مثلا انت واحد من الكلاود يحب يبعث لي دي دوني ما لازم نعطيها ادريسه ولا يا ايمان؟ الادريس تاع شكون هيك نتاع الملتي لاير؟ الادريس نتاع الريزو نتاعنا هذيك. شكون فهم وشكون ما فهمش هاي. الاولاد فهمتوا ولا؟ دونك الادريس اللي زدتها هذيك سي لادريس دو نوتر ريزو 209
165 200.225 كان يمشي يبعث لي جواب. الو يا ايمان، يعني هوني في بلاصه الميليس كوم سي ايماجيني vous avez un routeur فهمت ولا؟ مي ريالمون هو راهو شوف في التصويره يعني ثم ان بو دو امبيغويتي. سويتش 1 زيد كان ديريكتومون لا سويتش 1 ضروري خاطر هو سيت سوليسيون ديسيني بور لي غران ريزو. مي هنا الانترفاس هذاك سي لادريس دو فوتر ريزو اللي من الكلاود جي. كيفاش باش نعطيك باش يوصل للريزو نتاعنا؟ سي لا نوتخ ادريس اللي هي 209 165 200.225. واضح انا ديكلاريتها كوم سي في الام ال اس قلت راهي مش سي با البور هذاك سي با ان بور دو كوميتاتور مي سي لو بور كوم سي بور ديكلاري لا روت بور سورتير من الريزو ولا سي لا روت باش تخرجك من الريزو نتاعك يعني ولا الروت اللي باش يبحثوا لك عليها لي دوني. فهمت ولا؟ كيما الباسريل بار ديفو في الروتر. لا مقلوبه. اتونسيون الباسريل بار ديفو تجي من الداخل هذه من برا سي لا فوتر ريزو. واضح ولا؟ هوني يعني وقت واحد باش يبعث لك من الكلاود ماشي لادريس اي بي نتاعك. Il va passer par le 209, c'est votre adresse réseau de tout le réseau. فهمت ولا؟ هاي مسيو فهمتك ميرسي يعني. هاي برشا. فما فازة أخرى يقول لي بيد ماسك نعمل اي بي ادريس. شبيه؟ يقول لي بيد ماسك عملت تلقاك 255.0.0.0 ولا بوان 252 لازم كيما الاخر كيما البار مش الاخرى. انت تو الادريس هذه بينج 209 هي الادريس نتاع الانترفاس هذا الانترفاس نتاع الكلاود. هاي سي قديتوها الناس الكل. الأولاد راهو سي ترو فاتيغون croyez-moi c'est trop fatigant de parler devant un écran et personne ne répond. يعني d'ailleurs ça se fait pas donc peut-être après revoir le mode. J'en peux plus enseigner en mode virtuel et tout le monde bouche bée. Donc نحكي مع l'ordinateur c'est frustrant. Monsieur كملناها البارتي الأولى. On passe à la partie suivante. Donc, vous allez ajouter les VLAN. Donc, déjà, il faut que je dise les VLAN. Donc, VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30, tout simplement. Bien sûr, on y fait le MLS, s'il vous plaît. C'est bon, vous avez créé les VLAN ou non? C'est bon, monsieur. Et en mode VLAN 10, VLAN B. Donc, mes choses sont les VLAN. Donc, t'as les interfaces. مش نستعملوا كيما اللي جيتوي مش يكونوا
كيما لي سوز انترفاس اللي قبيله عملناه نقعدوا باش نعملوا دي سوز انترفاس باش نعملوا دي انترفاس فيرتوال نعملوا انترفاس فيلان 10 وتعطيوها لي بي ادريس فهمتوا الديفيرونس ما بين قبيله دونك قبيله عملنا دي سوز انترفاس تو باش نعملوا دي اس في تو سامبلومون دونك انترفاس فيلان 10 مسيو بعد كيفاش نشوف لي زانترفاس؟ دقيقه برك يا لؤي سمح معناها مسيو بعد ما نعمل الكونفيغوراسيون كيفاش نشوفهم نشوفهم في التابل دو روتاج اوكي ترى نشوف في التابل دو روتاج وعمل امبريمي une fois que له ايش عمل انت عملت لي زانترفاس معناها فيلان 10 فيلان سي بون عملت لي زانترفاس اي بعد عملت شو اي بي روت خرج لي نو ديفولت جيت واي ترى اعمل اي بي روتين كونفي في عم له اي بي روتين فاليد اي بي روتين كوكو الار او يو معناها مسيو اي بي راوتينج يقول لي انفاليد انبوت في الام ال اس اي في الكونفيج تحت الكونفي تعملها لحظه واحده بس سي بون عديتها اي ترى هعمل شو اي بي روت توا بعد ما تخرج خرج كتاب الدروتاج خرج لي كان الاولى ما السبنيتد لحظه ما عملتش نو شت داون اني بعد كل كاب عاود شكون كمل مسيو يا اخي بعد كل وحده نعملوا نو شت داون اي
Et nous, des interfaces virtuelles, hein, des SVI, là, vous êtes en train de... C'est bon, نشرح العمل. C'est bon, Iran, les commentes. Allô? ترى راني امبريمينا التابل دو تاعها. مسيو باقي يخرج لك نفس الميساج نتاعك. بربي زيد شو اسمه البار. كيفاش مسيو؟ ترى زيد هذه رؤي. ماشي بقي ما تعداش. شنيا؟ شكون شنو متعداش؟ الو؟ الو؟ به يا ايمان شو عملت يا ايمان؟ Configuration de train. مسيو فيلان 9 ولا 3 فيلان 2 9؟
Mais il y a une solution à bâtir. Ce qu'il faut faire au niveau du VLAN, au niveau de la configuration, au niveau du routeur. Hein. Donc, à deux côtés, donc, je monte au niveau de l'IP routing. Donc, du l'interface Giga Ethernet, au niveau du mode trunk, à partir de VLAN time, et vous activez la partie encapsulation .1Q. D'accord? Donc, vous passez les interfaces, l'interface vous déclarez les VLAN et vous associez les adresses IP à chaque VLAN. Et normalement, ça doit fonctionner. Allô? Oui. Allez-y, faisez تفضل. Allô? Monsieur بالله سامحني. Allô? Monsieur بالله اسماعيل عبد الكافي سكيل باري il y avait un problème قال لك بعث لك ميساج en privé. Ah, je l'ai vu. واضح. Merci.
شكون كمل؟ لؤي كملت مازال البارتي سويتش. هذه البارتي نتاع لي زانترفاس سي بون مسيو. Donc عملنا des interfaces virtuelles. Amira Bedoui c'est bon. رانيا كيف عمر ما تجيبش تحكي بالكيت. الو الو mais les caméras ils peuvent se déconnecter. Je vais m'arrêter là. Allô? Oui monsieur. Rania c'est bon, tu peux te connecter, hein. Tu peux partir. Omar kif donc Omar c'est bon le ping Michel. Donc vous partagez votre ping et c'est bon. سلامة مسيو. بدوي اوكي بس نعم مسيو. شكون هذا يحكي معي؟ الو راني هذايا ولا شكون كان؟ الو به هاي شكون يعطينا هذه المحمد كملت ولا؟ مشي ما زاد شوية. به مسيو جوست نجربوا بينج واحد ولا الكل؟ كلهم يمشيوا لوي. تحب جرب اللي تحب الكل.
كانك شاك عندك شك في حاجه يا سوف كانك شاك يا خويا ثبت ماشي مشكل. واضح. هيا امير يعطيك الصحه. هاي تري تري بيان. اريج يعطيك الصحه. هاي برشا باهي. مسيو اللي كملوا يخرجوا. Allez, allez-y, allez, vous pouvez partir. Ok, je souhaite bonnes vacances. ميرسي مسيو. ميرسي مسيو. سلامة. ميرسي Allez. مسيو. مسيو باهي يعطيك الصحة يا إيمان. مسيو نكملوا الروتاج اي بي في 6 ولا مش لازم؟ ما في شيء يا إيمان، تحب كملوا كملوا. ما نجم نخرج توا. سامحني مسيو صوتك تقطع. أي يعني الكونيكسيون مش باهي. تعود تعمل IPv6 ونبدا ندرس IPv6 tout simplement. ميرسي عايشك مسيو بون فاكونس. يعني ما بين IPv6 و IPv4 جوست يعني IP تولي ترجع IPv6 صح؟ ميرسي مسيو عايشك. تحط الأعداد. بسلامة. اوكي دونك بسلامة. Donc visiblement tout le monde a terminé. Donc مسيو أني بعت لك كابتشر. باهي هاي برشا. Voilà, donc je vais me déconnecter, donc j'arrête l'enregistrement.